سبحانك يا قادر. عليك. الله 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 كده يا مولانا. قال الله تعالى الله الله يا عم سبحانه وتعالى. لما استذلهم كده يا عم. الله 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 سبحانه وتعالى. الله يا عم تعالى. سبحانك يا قادر سبحانه وتعالى.
سبحانه. خذ الله يحفظك. الله يا عم. الله أكبر. الله أكبر. ايوه بان الله الله الله. الله أكبر. والله
الله الله كده يا حاج. الله كده يا حاج. فإذا الله أكبر سبحانه قادر. الله عليك. طبعا الله الله الله. الله عليك. نعم. الحديث. ها. الحديث. قادر سبحانه وتعالى. الله عليك. يا الله. انزل الذي يوصفه من بعد. قادر. عليه وسلم كده يا عم.
الله عليه وسلم. صلوات الله عليه. الله يحب. نعم يا أخي نعم. الله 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 يخليك يا أخي. نعم. أيوة يا أخي. حالة. الله أكبر. الله يكرمك. كذا يا مولانا. قال الله
مش عايز حاجة. الله عليك. الله أولاد الله. الله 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 الله. لا مستدنا شكرا الله والنبي. سبحانه وتعالى. سبحانه من الله عنه. نعم يا ابناء. الله يا عم. الله أكبر. الله يا عم عليك. الله الله. حالك. الله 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 الله. عليك يا عم. نعم. كده يا عم. الله الله الله.
حالا أن